بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا هذا دريل شو اسمه؟ ديولت. عندنا مشكلة، راس الشبيه مالته عطلان، نريد نفتحه. اشتبهنا بأنه اكو برقي، لاحظ هسه برقي لنكي نجمة. طبعا الفكة مالته مو مثل فكة البرق العادي، ما دام هو ينضب يمين لازم تفتحه يسار حتى واحد يكض الثاني، خاف تشتبه وتسحق البرقي. طبعا لازم تضربه شوية بحديدة متينة. ولاحظ هسه ذا نفيس نجمة او لنكي. لاحظ هسه هيك فتحته، هيك ضبه راح يصير. هسه كضحك فتحت راح تصير بالعكس. طبعا هذا الدريل الاصلي يمكن مو الامريكي. الاصل الامريكي. الاصل الامريكي حرامات يخرب راسه. راح افرق السن مالت الضب راح يصير شنو؟ يظل الضب بالعكس، يعني الضب عسماوي راح يصير بالضبط بالعكس هسه هو مبين يمناوي. ايه مخلينا على مود عكس الضب مالت الراس الدريل. ويمكن هذا نفس الشيء. طبعا هذه اذا ما انفتح لازم نفلشه ونوصل للبر. لا نقطع.